خطر في البال، جنه فكره اتبعثر، محتار في المخارجة كيف، سريع في لحظة يتوتر، سريع في لحظة يتوتر، وما اتوقع حكايته تكون، يكون في الشاشة يوم يظهر. من المقلب شرب فنجان، نحن بقينا نتعذر، نحن بقينا نتعذر، وما قاصدين نزعل زول، قاصدين ضحكة ما أكتر، ما قاصدين نزعل زول. حلقات حالة خفية السنة دي من بورت سودان، بورت سودان المدينة الجميلة، خلفي هذا البحر الجميل، ودي احنا في مدينة بورت سودان ونشوف الحلقة. حبابك الله يخليك. بارك الله فيك. معاك محمد. محمد، الاخ محمد. محمد. ايوه، قناة التشومة معاك هنا، قناة التشومة. ايوه. اخ محمد، ماذا انت قائل لهذا البحر؟ ما شاء الله تمام. ماذا انت قائل لهذا البحر؟ هل انت تريده؟ كيف ما اريده يا اخ، ده وطني يا اخي. يا سلام، وهل ملايك يا اخي من 62. طيب، سيكولوجية المبدأ العام في إطار الخاص، هل عندها سيكولوجية محددة بتأطرها؟ ايوه بحددها. كيف بقى؟ بحددها الحدود بتاع البحر ده بحدده تمام. العمق تمام. الأثري للمفردة ذاتها داخل البيت، بيت المقصود. عمق. في العمق ده هل أيوة. عنده إطار محدد عمق. أيديولوجي؟ ايوه، حد ما عنده حده لما آخر. طيب، فلسفة العام لما تخش في فلسفة الخاص هل عندها ذاتية؟ ذاتية عندها شجر ناعم عندها. هل في تغسل الحقيقة الأمر في إطاره في اللا زمان ولا كثير مكان؟ منه صعب تطلع منه زي ده. هل في اللا زمان ولا مكان في إطار محدد للا مكان ولا زمان؟ لا لا. لا يا أخي. لا لا، محدد ما في حدود ما عنده نهائيا. فحدد ما الا يكون إيه واطي. طيب، ماذا أنت؟ هل أنت تحب أن تنقمس في ذاتك؟ ايوه، 14 قدم، 16 قدم، 18 قدم. عندك فلسفة أو رؤية انبجاسية؟ كان عندي لكن خليت الانبجاس؟ ايوه خلاص. آخر مرة انبجست سنتين. ما طلبت انبجس يا أمر. أنت. نفس ما في. لا نفس ما في خلاص هاي. ساعة التومة خلي نظرك ساعة الشقة مش العمى. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قناة تشومة، القناة اسمها تشومة تشويم. أنا حقيقة داير أسألك عن كم أطروحات مخطوطة للإنسان في أيديولوجيته، هل عنده معصرية محددة في أيديولوجية الفكرة؟ كيف ولا ما فاهم اي حاجه. من المقلب شرب فنجان، نحن بقينا نتعذر، من المقلب شرب فنجان، نحن بقينا. مرحبا بكم في قناة التشومة، قناتكم المفضلة، قناة الحب والجمال. مرحبا بك الأخ علي. أخ علي، ماذا أنت قائل للبحر؟ والله يا أخي البحر جميل. طيب، في أيديولوجيتك أنت هل عندك انصهارية محددة بتأطرها في سيكولوجية المبدأ العام بتاعك يعني؟ لا لا أبدا ما في شيء. أبدا. يعني ما في حيوية في الملمس الذاتي بتاعك؟ والله يا أخي في حبة حيوية كده لكن. هل إطارك العام محدد بخصوصية المفردة ذاتها؟ لأنه التوتر أي مفردة داخل سياق شعري بيصنع دهشة لحظية. لا طبعا أنا كلامك ده ما فاهم مني أي حاجة لكن ما أعرف أقول لك. أقول آمين يا رب العالمين. آمين يا رب. من المقلب شرب فنجان، نحن بقينا نتعذر، وما قصد. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة التشومة. التشومة، قناة اسمها التشومة، التشومة يعني. ايوه تشويم، شايفك ما شاء الله متشويم تمام. ما بتشومة. الأخ. الاخ الزبير سماره. أهلا بك يا أخ سمارة. حيك بحراره. الله يخليك، ماذا أنت قائل لهذا البحر؟ سايفني يا موج البحر وجيب الحبيب المنتظر، انسان فريد بين البشر وفيه رقه تقول زاهر يعني. ثاني؟ وبعدين ما شاء الله صلعت تغني لنا ضل القلعه يعني. جميل جميل يا أخ سمارة. طيب، ارجع لك لموضوع هو حساس شوية. ايوه. اللي هو اطار، يعني بيقولوا انه الاطار الذاتي المفردة داخل الشعر ده اي يعني التوتر، اي مفرد داخل سياق شعري بيصنع دهشة لحظيه، فانا ما اعرف الكلام ده صحته من الخطا فيه. اكيد، انا طبعا يعني بروح عبر الزمن سنوات وارسم في الخيال لوحات اجمع بالحروف كلمات في كل الاوقات يعني. طيب، ايديولوجيتك انت الخاصة في سيكولوجية المفردة ذاتها، هل عندها لا محدودية ولا محددة ولا؟ والله عبر الزمن سنوات يعني. طيب، في الاطار الخاص بيقولوا انه ال يعني قدسية الكلمة ذاتها في اطارها بتخصص مرات ايديولوجية محددة في لا مكان ولا زمان. نعم، انا بقول اكتب يا قلم بالحرف من الياء للالف، وقول للما عارف، وقول ما ترتجف، مين اللي يمتدح ومين اللي يذم في زمن انتهت فيه المبادئ والقيم، والانسان فقد الاحاسيس والمشاعر واصبح كالصنم يعني. يا اخي شكرا جزيلا يا سمارة. كل التحية. اعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا به بالاخ منو؟ اخو طاهر. محمد محمد. طيب، ماذا انت قائل لهذا البحر؟ ماذا انت قائل لهذا البحر؟ ماذا انت قائل لهذا البحر؟ نعم. ماذا تقول للبحر؟ ما اقول. ماذا انت تقول لهذا البحر؟ ايوه. دار تقول شنو للبحر؟ ان شاء الله نقول خير بس. دار تقول شنو للبحر؟ نقول خير. خير برضو. طيب، في ايديولوجيتك هل في سيكولوجية محددة في اطار المفردة الفنية في اطار الموثق ده؟ هذا انا ما بنعرفها، ما بنقول لك شيء. هل هذا البحر يجلب لنا الخير؟ ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. ماذا انا قائل لكم؟ ماذا انا قائل لكم؟ ماذا انا قائل لكم؟ ها؟ على اذنك، بارك الله، بارك الله فيك، شكرا. بارك الله فيك، شكرا، بارك الله، بارك الله فيك. ماذا قائلون انتم للبحر؟ لدار الشرق يلا شوف كيف زولك يتقنطر، بسأل ما خطر في البال، جنة وفكره يتبعثر، محتار في المخارجة كيف سريع في لحظة يتوتر، وما اتوقع حكايته يكون في الشاشة يوم يسهر. من المقلب شرب فنجان، نحن بقينا نتعذر.